تعالوا يمي هنا تقربوا رجاء شوية، عندي حكاية وياكم، رحم الله والديكم. الله يعطيكم العافية. احنا مثل ما يقولون امام قضاء الله وقدره لا نقول الا انا لله وانا اليه راجعون. الله يوفقكم وجزاكم الله الف خير ومواساتكم ووقفتكم ويانا. المرحوم اخوي ابو محمد هادي، هذا رحيم مال الحجي عجل. انتم بعد تعرفون ابو محمد وتعزونه ان شاء الله، والله يرحمه برحمته. اهم نقطة، انا هاي قبل 4 ايام هذا الحديث بفاتحتنا الاولى مالت عمي الله يرحمه ايضا اكدت عليه، واليوم انا اشكركم شكر جزيل وانا ممنون وعلى راسي اخليكم. ايضا ماكو رمي نهائيا ماكو. جزاك الله خير. وهاي نعمه انا اعتبرها. عافية. قدرتونا واحترمتونا واحترمتوا عشاير محافظتنا وسادتهم. عافية. وبعد يعني يعجز الكلام حقيقة، تتوقف لغة الكلام بهذا الموضوع، ما اقدر شو احكي، شو اعبر، شو اقول، ما ادري. جزاك الله خير، جزاك الله خير. فيا اخوتي الف نعم الله عليكم. جزاك الله خير. تشييعنا كذلك نفس الشيء بدون رمي والامور كلها اعتياديه. وروحت النجف ايضا ناكد عليها لانه مخاطر الطريق. احنا الكلام ما نريد نعيده مرة ثانية، كلامنا اللي حكيناه بالبداية راح نطبقه ان شاء الله بحذافيره 100%. جزاك الله خير. وهذا بتعاونكم جزاك الله خير. وجهودكم. جزاك الله خير. وانا اشكر مشاعركم جزاكم الله خير. وتاثركم جزاك الله خير. ومواساتكم لنا حقيقة، يعني قلبا ولسانا يشهد الله. وهذا انا ما اقول الا الله جزاكم على ابو عبد الله ان شاء الله. والله يوفقكم جميعا. واحنا فاتحتنا تشييعنا الساعة 8، وفاتحتنا تشرفونا، يعني باي وقت تجون نخليكم على روسنا. بارك الله فيك. زين، بس موضوع الرمي تعاونتوا ويانا وجزاكم الله الف الف خير. عافية. احترمتونا واحترمتوا المجتمع واحترمتوا الناس واحترمتوا كلام المرجعية اللي هو اهم شيء. هذا ابو رحمن. زين، ومشكورين ونعم الله عليكم ورحم الله والديه من يقرا سورة الفاتحة.